من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ বলেন আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل والله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الناس بتعالجها والناس بس سبحان ربي